واو بنوتة، خلينا نعلق بسرعة. شو مجرد هو مشو زحفت تتوسل بيها، ادري like فد كلمة ترى يعني اعجاب. يعني اذا سويت وما سويت ما حيصير حساب. ام داك ايش بيك تتنعوص انت يمها؟ ترى هي مو شخصية، طاح حظها وحظها. نشرت منشور قالت الخاص block، مو صوتك انت، لا صوت ملاطات يتلوق. منشورها 1000 like وتقول ماكو تفاعل، مو عندنا حل كيمياء ما قرينا حتى نتفاعل. مجتمع يحب يزحف بعض صديق لاجل بنت، مجتمع كله خفة. لا تقول لي ثقيل كنت، لا تقول لي حكي خطا، انا اخطائي كلها صح. يبي ما اشوفك انت يبدا بيا بس تنبح. نزل دواء جديد يسموه الزحفوليز، تعرفوا هذا شنو؟ ايوه خردود البطق. هاي ايش بيكم عبالكم خلصتوا؟ سمعوا عمر اللطلة تاره بيصعد بسوق الزين، تسحب الطفل تتقشمر راح تظل انت لي وين؟ شرفها صار زر كبسة قبل ينفتح، شرفها بصمة عار لو تموت ما ينمسح. ناس طلب ما يوافق تنحضر 30 يوم، ظل يكفر هو ليلة ما يجي له نوم. بتقول له حب رصيد افتح لك كاميرا، خله قوماني يصلي ما فكر ولا مرة. الموقع الازرق وياكم وشلون بعده بخير، مو احسن من تزحف خلي عقلك كبير. يا بني كافي ثقلي ترى حرنا وياك، يا بني شوية سمعي ذكري الله لنطاش، خلاقك بحسن خلق تدرين انتو ما تدري، مو قلتي اشرح صدري قابل ليش راح اغطيه، الستر احسن الك مو احسن بالفضايح، مو بشر يمشي بالشارع ونشوف بنطار طايح. والله يعني هذا الموضوع كثر بالفيس، وقلت اسوي لهم اياه اغنية وانشره، وحبيت اطب النظيف. ويعني بعد الله كريم، انتظروا هسه فيديو كليب وهاي وعن قريب ان شاء الله. bye bye. JC Studio.